حياكم الله. هاي عندنا بوفيه 3 امتار، قياساتها تجي العرض مالتها 3 متر، الارتفاع 2.27 متر من الارض للفوق، النزال مالته 60 standard، طبعا 12 رجل داخل خارج صاج، ابواب 6 slide، 3 جوه و3 فوق، وممجن slide على غمزها. طبعا ثلاث ابواب slide محكمه، حتى هذا بالنص تقدر اذا غراضك بالنص او من الاطراف عندك بوب slide. هاي فوق وهاي جوا وهذا الوسط. والظهر يكون شرشوبه دبل ظهرين، شرشوبه دفن. وقلنا الرجينات 12 رجل، 6 امام 6 خلف، والصاج مالته كله حراري، يعني مانع للرطوبه والمي، وينمسح طبيعي. طبعا حسب القياسات وكل زبون حسب الطلب مالته ورغبته، تقدر تتواصلون وياي على الرقم الاسفل على الواتساب، وتقدر تحجز وتطلب منها وبالخدمه من معرض ومعمل ابو مراد. الرقم اسفل الفيديو، تقدر تتواصل وياه على الواتساب وتطلب منها وتحجز.